فالمندوب رد عليا فعطاني بقى رقم الدكتور صبحي خطاب، فاتصلت بقى بحاجات وكل حاجه كانت متسهله ومتيسره. سبحان الله، بتقول يا رب لو في خير يسر واجعل كده فيه خير. فالحمد لله اول ما رحنا بقى بصراحه كانت اول ما دخلت على الدكتور صبحي كانت تعبانه خالص، يعني ما كانتش بتمشي، كان بابا هو اللي بيشيلها بصراحه وكانت تعبانه قوي. فاول ما دخلنا عند الدكتور بصراحه يعني زعل عليها وراح اعمل لها الاشعه وكده، قال الحمد لله يعني ان شاء الله تبقى كويسه، وعطانا بقى العلاج الالماني ده، فربنا جعله سبب يعني الحمد لله. ربنا ما بينساش حد وربنا يبارك لنا فيكم. طب قولي لي بقى اللي اتغير ايه؟ كان عندها ورم في المفاصل وكان عندها الام شديده وكان عندها يعني بصراحه عندها التهابات كمان في الصدور، مع ان هي كانت شايله اللوز، بس فجاه كده لقيت تحت صدورها كده التهاب كده وزورها كده وارم. وقبليها بحوالي يعني 6 شهور كده كان في تحت ودنها كانت زغميده كبيره كده، راح قعدوا بقى يدوا لها في مضادات حيوي وكده لحد ما راحت، وبعد كده بقى جت فين قدام. فبصراحه في الوقت ده بقى رحنا بقى عند الدكتور صبحي خطاب، فبقدره الله يعني لسه لحد دلوقتي ما خلصتش اول علبه، فالحمد لله الورم اللي في ايدها ما شاء الله اختفى خالص ما شاء الله، وهي اللي في زورها الالتهابات ما شاء الله اختفت برضه ما فيش. يعني الغدد الليمفاويه الملتهبه اللي كانت في جورها والحيل اللي كان عندها ده كله راح. الله اكبر ما شاء الله. كانت الاول كل شويه مش عارفه تاكل، كان اكلتها ضعيفه جدا وما كانتش بتاكل خالص. لما دخلنا عند الدكتور صبحي اول ما رحنا له اول مره قال انت عندك انيميا ياسمين، وكانت دايما بتشتكي بطنها بتوجعها كتير. فبقدره ربنا كل ده من ساعه تابعنا مع العلاج الالماني ده، يعني ربنا جعله سبب كبير قوي، وربنا يجعلكم دايما تنشروا الخير يا رب. طب بتاخد معاه مسكنات ولا حاجه يا ام سمين؟ لا الحمد لله خالص، الله اكبر مفيش اي مسكنات الحمد لله. ازاي؟ الاول كانت بتاخد مسكنات وكان شويه وترجع تاني الالم اللي عندها. دلوقتي دلوقتي مفيش اي مسكنات. لما كانت بتاخد المسكنات كانت هي 5 ساعات 6 ساعات وبطلع عماله تعيط بقى، وشديه الالم مش قادره تستحمل، الم بقى شديد بيخليها تعيط كمان. فالحمد لله بقى ربنا يعني. طب هي اللي كان الورم اللي كان في المفاصل وكده كان مخليها تتحرك وتمارس حياتها، ولا كان الوجع ده مقعدها، ولا كان عامله ازاي؟ خالص، ده كانت بتقوم من النوم كان لازم نمسك ايدها، وبابا كان يشيلها كتير والله. بابا كان يعني حساس زياده عن اللزوم، فكان بيقعد بقى يعيط عليها جامد، يقول له معلش احمد ربنا بيحبنا عشان ابتلانا بهذا المرض، فاحنا لازم نصبر عليه. يعني كانت بتتشال؟ والله كانت بتتشال. الله اكبر. الحمد لله كتير والله. كان يعني الحمد لله اصحابها كلها في المدرسه كانوا زعلانين عليها والمستات بتاعتها وكل يعني واللي هنا حوالينا كل ما يشوفها يقعد يقول ربنا يشفيك يا ياسمين، زعلانين عليها. وهي يوم العيد يعني كانت نفسها تنزل بقى تلعب مع اولاد عمها وكده، فبقت واقفه تعيط وهم واقفين يصلوا في العيد وهي عماله تعيط، نفسي ماما انزل العب معاهم. اقول لها معلش يا ياسمين ده ربنا بيحبك. صراحه ما رضيتش بقى اعيط عشان ما اخليهاش يعني تعيط كده، بقيت احاول امسك نفسي بالعافيه اقول لها معلش ده ربنا بيحبك وكده. فحاولت بقى نزلت بس نازله بقى بالعافيه، وبقت قاعده تتفرج عليهم وبيلعبوا، ونفسها بقى تقوم وتجري وتلعب زي الاول. فالحمد لله يعني الموضوع كمان كان يعني مردود النفسي على البيت كله، كنتوا عايشين في وضع صعب بالنسبه. لا الحمد لله كان وضع الحمد لله، يعني بقول لك كنا الحمد لله ماشيين والله نعيط، يعني الحمد لله ربنا بيحبنا. بس احنا الواحد بقى كان بيقول الحمد لله ده ربنا يعني بيحبنا عشان افتكرنا وكده. فكنا دايما عندنا يقين وثقه في ربنا ان ربنا يجعل فيه حل ويدلنا على حاجه خير. كل ما صرنا نقول يا رب دلينا على العلاج الصح. وبصراحه وانا بديلها العلاج بقت غصب عني ادولها عشان يهديها يسكنها شويه عشان على طول تعبانه. بقت ادولها واقول الدعاء والله اقول بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء والسميع العليم. بقت خايفه بقى من كتر الكلام، بقى فاكره روجيتات يقولوا ايه في تفاعلات على الكبد، واقول للدكتور اللي هو المعالج يقول لي لا ده كلام، هم بيخافوا بس احسن حد يرفع عليهم قضيه ولا مش عارفه ايه. قلت له طب ازاي يعني حاجه زي كده؟ فبصراحه الحمد لله يعني الدكتور اللي كان بيعالجها وقعدت سنين مفيش نتيجه ومتشاله البنت وتصوت من الالم والورم، شاف الوضع الجديد بصراحه قال لنا ايه خلاص فوقنا بقى ب 3000 بربوع واحتمال يعني حسب احتمال تعمل مفعول او ما تعملش. قلت له طب وليه نديها هنجرب فيها؟ قال جايز تفيدها وجايز ما تفيدهاش. قلت له لا شكرا. بقى ساعتها في الوقت ده بصراحه كنت متابعاك وبستخير ربنا،
لحد بقى ما لقيت يعني الحمد لله لقيت كل حاجه جت سهله كده، قلت الحمد لله ده خير، واتكلنا بقى على الله ورحنا للدكتور صبحي الحمد لله. فربنا ان شاء الله ربنا معاكم، انتوا ادام بتعملوا حاجه لوجه الله وحاجه بتعملوها عشان ربنا كلفكم بيها، ان شاء الله ربنا يعينكم ويساعدكم ويبعد عنكم الناس اللي هي مش عاوزين، ربنا يكفينا شرهم يا رب. امين يا رب. جزاك الله خير يا ام ياسمين، ربنا رب يطمنك عليها ويعوضكم خير على اللي انتوا شفتوه. يا رب جزاك الله خير. انتوا بقى تدعوا لنا بقى على طول، احنا دلوقتي ما بناخدش حاجه غير الدعوات، انتوا تقعدوا تدعوا لنا وهو ده اللي هيفضل لنا ان شاء الله. بدعي لكم والله، ربنا اللي يعلم، والله كل ما بشوف حضرتك بدعي لك، وما شاء الله الناس كتير قوي اللي بتتصل بحضرتك بتدعي لك، جزاك الله، ربنا يجازيك خير ان شاء الله. ربنا يجعلنا يا رب عند حسن ظنكم بينا. امين يا رب. ماشي يا ام ياسمين، جزاك الله خيرا. جزاك الله خير. السلام عليكم. مع الف سلامه. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. مع السلامه. معانا اتصال تاني. ايوه السلام عليكم. ازيك يا حاج عبد الجواد؟ الف سلامه ليك. ربنا يخليك. ازيك يا هو المداخل اللي قبلك اسمه عبد الجليل وانت عبد الجواد، هو ايه الموضوع؟ انا بقى اسمي عبد الجليل. الله ما شاء الله. إيه يعني الموضوع فيه يعني كده قدر. اتفضل. الحمد لله. انت كان مالك؟ والله يا دكتور انا كان بيجي لي صداع جامد وهبوط وتكسير في جسمي ورعشه في ايدي، وبعدين ما كنتش عارف ان في عندي يعني فيروس، فكان عندي حصوه على الكلى، رحت اعملها في المستشفى عندنا في كوبري القبه جيش يعني، فقالوا ان عندك فيروس. وبعدين رحت عملت PCR، لقيت عندي 11 مليون. 11 مليون. فقلت لهم يعني، قالوا انت ممنوع عليك الحقن عشان انت عندك 60 سنه. عندك تلوث. انا بقى سبت موضوع الحصوه خالص، وقلت لا لازم اشوف للبلوه دي حاجه. انا بقى رحت لدكاتره اعصاب وعمالين يدوني عشان الصداع والحاجات ديت بطنه كان ايه عندك غير الصداع؟ كان في خمول كده وارهاق وفقدان في الشهيه؟ ده خمول في جسمي وتكسير كده في جسمي ورعشه في ايدي وحاجات غريبه كده. نعم. كنت اقوم الصبح مش قادر اقوم، انا اقوم من جسمي مفيش عشان اقدر اتحرك اخد دش وامشي بقى حالتي حاله يعني. نعم. فلما اكتشفت ان قلت اتعالج، قالوا لي لا انت مالكش حقن. فقعدت اسال بقى وبتاع، ناس يقولوا لي مش عارف عشان مش عشان. المهم لقيت شفت حضرتك في قناه الناس كان من فتره. نعم. فرحت واخد التليفون اتصلت، راحوا مدين لي عنوان العياده اللي هي في العاشر. انا قناه الناس ما كلمش عن الموضوع، انا كنت بتكلم قبل كده على قناه الحكمه. ايوه على الحكمه بالظبط. ايوه على الحكمه. بس عشان خاطر بالظبط. بس ف رحت لحضرتك وشفت التحاليل والبتاع وخدت الدواء اللي هو العقار ده. بس انا يومها قلت لحضرتك ايه رايك في جسمي، يعني مستحق ان انا اعمل موضوع الاكل واقعد. قلت لي لا جسمك كويس مش لازم. وانا بقى فهمت خطا، فعكيت في الاكل، كنت باكل اي حاجه سنين مش سنين. المهم خدت جرعتين 2، انا لقيت جسمي اتحسن بقى، فقلت ايه فيها ايه، رحت واخد كمان علبه. بعدين بعد الكلام ده بقى رحت عملت تحليل ثاني، فلقيت ال 11 مليون لقيتهم بالظبط 1,050,000. مين اللي قال لك اعمل PCR بقى تاني؟ اللي قال لي ايه؟ احنا بنقول ما حدش يعمل PCR، لان مره يطلع مره ينزل ومتوه الناس، دخلنا في الانتهاء. اللي حصل بقى يعني انا قلت اطمن يعني. نعم. فلقيت ال 11 مليون بقوا 1,050,000 بس. نعم. انا بقى ما كنتش عملت الPCR بعد ما خلصت العلاج، ده انا عملته بعدها بشهر او شهرين، يعني قطعت العلاج. والحاله العامه؟ لا الحمد لله 100 بس بدات انا بقى في العلاج تاني مع الدكتور صبحي، حضرتك كنت قلت لي روح له. خدت شهر واحد والثاني لسه يا دوبك عامل اعاده. اللهم صل على النبي الحمد لله يعني. عليه الصلاه والسلام. يعني الرعشه والهمدان والهفتان والهبوط. لا الحمد لله. ده كان كمان على فكره حضرتك صفائح الدم عندي كانت وصلت ل 109. وبعدين؟
لما خدت الدواء وصلت ل 155 تاني. ما شاء الله لا قوه الا بالله. الحمد لله رب العالمين. يعني ما عادش في حاجات من يعني من المخلفات القديمه والاثار اللي كنت انت يعني عمالها. لا ده انا عندي سكر، لقيت نفسي بموت. الدواء بتاع السكر بعد ما خدت العقار لقيت نفسي بقى خالص، اتاري نزل السكر هو لوحده، فبدات انزل الجرعه لحد ما وصلت للربع. الله اكبر. يعني الحمد لله. لو نظمت الاكل ان شاء الله ما تعترفش. دلوقتي يعني الحمد لله بقيت طبيعي، يعني دلوقتي بتمارس حياتك بشكل. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، ربنا يكرمك يا دكتور. يعني التحول قبل العلاج من بعد العلاج، يعني كده انت كده معنى كده ان 180 درجه يا حاج عبد الجواد. سبحان الله العظيم. يعني مش عايز اقول لحضرتك ان انا براود، يعني عقلي بيراودني ان انا اجري رياضه. ما بقول لك يعني تحول 180 درجه من حاجه للضد. الحمد لله رب العالمين. انت عندك كام سنه؟ انا عندي 62 سنه. معقول؟ والله. وعايز تجري؟ والله. لا ده كمان على فكره اقل يوم بنتي 5 كيلو. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. مش عايزين نحسدك، انت راجع عديت ال 60 ولسه عايز تقوم تلعب كوره وتجري. لا احنا اللي محتاجين بقى حد بقى يساعدنا في اللي احنا فيه. جزاك الله خير، ربنا يتم شفاك على خير. معنا اتصال. السلام عليكم. ازيك يا ام محمد؟ الف سلامه عليك. الله يخليك. ازيك يا دكتور؟ طمنينا على حالك. انت كان عندك حاجه غريبه واحكي لي الاول انت، عشان انا لسه بقول ان ممكن يبقى تاثير العلاج اشد من تاثير المرض. ايوه. وانت حاله مثاليه بتعبر عن الكلام ده، بتقول انا خدت ادويه سامه وصلتك لحاله صعبه جدا، وربنا سبحانه وتعالى انقذك بعد ما وصلت لهذه المرحله. الحمد لله الحمد لله. انا كان عندي فيروس سي، يعني خدت الحقن كلها 48، وبعدين جيت حللت بعديها ب6 شهور، بصيت لقيت رجالي تاني. رجالك تاني؟ رجالي تاني. الحقن اثناء الحقن كنت بتحس باي مضاعفات او اعراض جانبيه؟ اما خدت الحقن كنت يعني مش قادره اقول لحضرتك، كنت مفيش خالص، عباره عن عظم ماشي في الشارع كده، لدرجه ان ولادي كانوا بيعيطوا كده عليا وجوزي. يعني وزنك نزل ولا اقعدت يعني حصل فيه؟ يا دكتور وزني نزل وانيميا حاده ودوخه وضعف جامد، وكان ارهاق في وشي خالص، وبرضه كملت ال 48. ومع ذلك خلصتهم كلهم. انا اعرف يا ام محمد اللي بياخدوا الحقن بيمكن ينام يومين 3، يعني انت كنت فعلا بتنام في السرير او ما تقدريش تواصلي حياتك يعني؟ ايوه ما كنتش بقدر يا دكتور اقف خالص على رجلي، ولا اقدر امارس اني اعمل حبه اكل لاولادي، ولا كنت بقدر خالص ان يعني مجرد ما اقف شويه كده اقعد تاني، مش قادره خالص. هفتان. رجلي ما اقدرش احمل عليها، عظمه شوكيه في رجلي، جاتني، واعصابي كلها رعشه في ايدي، صفار في وشي. خلصت 48 وبرضه بصيت لقيت نفسي خلاص بقى مش قادره. طب قبل الحقن يا ام محمد كان الاعراض دي موجوده يعني من الفيروس؟ لا قبل الحقن ما كانش فيه حاجه زي كده. كنت سليم؟ ايوه. وبعدين انا حللت بالصدفه كمان. يعني كنت مش حاسه انك عيانه، انت عملت كده لا ما اعرفش ان عندي خالص الحاجات دي. وواحده سليمه تحولت الى حطام. ايوه. طب العظمه الشوكيه دي جت من الحقن؟ نعم. العظمه الشوكيه دي كان سببها الالهام؟ من الحقن يا دكتور، ما كنتش بقدر اقف على رجلي خالص، كنت بنزل على السرير كده عايزه امسك حاجه كده في رجلي كده في ايدي، على اساس ان امشي اعدي كده بيها، مش قادره خالص احط كعب رجلي على الارض. طب وبقيه المفاصل ما كانش فيها؟ دكتور عظام قال لي لازم عمليه. والمفاصل؟ الكعب من تحت وتعمل عمليه. وبقيه المفاصل ما كانش فيها حاجه؟ لا قبلها ما كانش فيه حاجه. المفاصل لا غير العظمه الشوكيه، بقيه المفاصل كان فيها التهابات ولا حاجه بعد العلاج؟ ايوه رجلي كلها يا دكتور باعصابي كلها بهزه كده، ابص الاقي مش قادره اقف، رجلي كلها شده عليا برجلي من اول فوق كده لحد تحت، وجع في رجلي جامد. ورعشه جامده ومش قادره، واعصابي وغير ما خسيت بقى خالص يعني. ليه ما بتاكليش؟ كنت ما كنتش بتاكلي؟ مفيش اكل، مفيش نفس خالص. ما كانش ليا نفس خالص. وبعدين؟ والحمد لله يا دكتور، الحمد لله نحمد ربنا. لما خدت العقار دون لولا ستر ربنا يعني الحمد لله ما فيش خالص، بقيت ماشيه على كعب رجلي. طب كملي يعني وصلي الكلام لبعضه. ايه اللي عرفك ان الموضوع العقار ده؟
انا متابعه قناه الصحه والجمال. نعم. فببص كده لقيت حضرتك، فخدت الرقم واتصلت، فادوني العنوان ورحت. بعدين بقيت بقى متابعه مع الدكتور صبحي، ربنا يخليه، يعني ربنا يكرمه بصراحه. بقالك قد ايه انت معاه؟ انا بقالي دلوقتي 7 شهور مع الدكتور صبحي، بس الحمد لله يعني نحمد ربنا. دلوقتي الموضوع الحمد لله ما عادش فيه كل الحاجات الفظيعه اللي عندك دي؟ مش يا دكتور، بمارس شغلي عادي. انا دلوقتي بكلمك وانا في الشغل ما شاء الحمد الله. لله، وبطلع وانزل ومفيش نهجان، يعني الحمد لله كتير كتير كتير، وبقف على رجلي وراحه جايه، يعني الحمد لله. والوزن؟ ربنا. وزنك أيوة يا دكتور. وزنك رجع تاني ولا لسه؟ الحمد لله بكتير بكتير، حتى وابني لاحظ عليا وجوزي قالوا لي في فرق جامد. وبعدين لما حد بيشوفني حتى في الشغل بيقولوا لي في تغير، وشي بدا يفتح يا دكتور، في حمار في خدودي غير خالص. الحمد لله فرق جامد يا دكتور، نحمد ربنا. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، وبفضل حضراتكم برضه. بفضل الله سبحانه وتعالى. حضراتكم ونعم بالله. والدكتور صبحي اقول لحضرتك يعني انا اول مره اروح له انا خرجت نفسيا مرتاحه من عنده، من كلامه، وريحني نفسيا يا دكتور، ومعاملته مش قادره اقول لحضرتك بصراحه. ما شاء الله. الحمد لله، يعني انا لما ببقى في العياده بقول للناس على اللي حصل لي واللي انا فيه دلوقتي. اللي انا فيه دلوقتي فرق جامد يا دكتور من بيني دلوقتي ومن ما كنت باخد الحقن. فرق جامد خالص. فنحمد ربنا على اللي انا فيه الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. يعني انا يا ريت اقول، انا نفسي اقول لكل الناس اللي مرضى الكبد ان ياخدوا العقار ده. العقار ده فرق جامد جامد جامد. ولا ياخدوا يا الحقن؟ ريت الناس ما تاخدش حقن خالص. بتدمر يا دكتور، بتدمر. نعم. بتدمر الصحه خالص الحقن. ربنا يطمنك ويبشرك يعني انا دكتور، انا هاخدكم معايا لو حد اشتكاني يوم القيامه، هاخدكم تدافعوا عنه، لان انا طبعا انا بتكلم باللي حصل لي بالظبط يا دكتور. انا بتكلم بالصدق باللي انا شفته. يعني انا ما ببالغش باي حاجه. مالكيش مصلحه في الكلام ربنا ده. يعلم وربنا شاهد على اللي بقوله. مالكيش مصلحه ولا غرض في الكلام ده، مش كده؟ ولا اي حاجه يا دكتور والله. يعني انا بقول على اللي حصل بالظبط. الحمد لله. نيتك ايه؟ نيتك يعني نيتك ان ربنا يعني يرزقك ان تشكر النعمه وتوصليها للناس عشان خاطر غيرك يستفيد. ايوه يا يستفيد. دكتور، انا بقول لك ان كل الناس بقول لهم ان انا كنت في وضع ودلوقتي بقيت في وضع خالص. الحمد لله نحمد ربنا. بعدين يا دكتور يعني رجل اعمال ربنا يخليه ويخلي له اولاده، هو اللي بقى يجيب لي الحقن يا دكتور. انا ست على قدي. كمان يعني فلوسي على قدي يعني موت وخراب ديار. الحمد لله. فهنعمل ايه؟ الحمد لله. كنت بتاخد الحقنه بكام لما رجع لي تاني يعني يا دكتور؟ كان بكام الحقنه؟ عليا قد كده ورجع لي تاني. كانت الحقنه بكام؟ نعم. الحقنه كانت ثمنها كام؟ الحقنه كانت ب 1080 يا دكتور، وكنت بدوخ عليها كمان. يعني بروح صيدليه الاسعاف واروح هنا واروح هنا واجيبها. ما كنتش لاقياها كمان متوفره. البحث عن الموت. ويا ريتني ما خدتها كمان، كنت بجيب المستورد كمان يا دكتور. يعني رجل اعمال ربنا يخليه ويكرمه كان بيجيب لي المستورد. يعني 48 في 1080. 48 يا دكتور ب 1000، كنت بجيب الحقنه ب 1080 كل اسبوع. 60,000 جنيه. ايوه يا دكتور، ايوه. ربنا يعوض عليك الحمد لله يا دكتور، الحمد لله. لا في فرق جامد يا دكتور. دلوقتي بقف على رجلي وبروح وباجي، يعني في نشاط مش قادره اقول لحضرتك. نشاط لدرجه اني بمسك سجاد كده وانفضه في شقتي. يعني الانسانه الطبيعيه اللي بتمارس حياتها طبيعي، مفيش مشكله بالنسبه لك دلوقتي. الحمد لله خالص يا دكتور، الحمد لله. مفيش. كانت الاول عينيا يا دكتور كنت بتكسف من الناس، صفار في عيني، صفار في وشي، لدرجه اني كنت ساعات بداري وشي من الناس. دلوقتي الحمد لله ماشيه بطبيعتي، بياض في عيني خالص، ما فيش صفار خالص. وشي الحمد لله ما فيش صفار. يعني نحمد ربنا، فرق جامد جامد. الحمد لله. طب انت يعني البيت كله طبعا كان عيان، مش انت لوحدك، انت الام. يا دكتور ايوه، لدرجه ابني الكبير قال لي لو في انا ممكن اتبرع لك بالكبد بتاعي من حالتي. والحمد لله فرق جامد دلوقتي، نحمد ربنا. يعني طبعا الامور عارضين عليا. يعني الوضع الاسري كان متدهور، انت تعتبر اساس البيت والاولاد والزوج. اكتئاب وكان زعل وكانت نفسيتي تعبانه، ما كنتش بتكلم مع حد خالص. امال مين اللي كان بيعمل شغل البيت والاكل؟ مكتئبه خالص. مين اللي كان بيعمل شغل البيت والاكل والحاجات دي؟ معايا بنت كانت بتساعدني، وجوزي بيساعدني. واحده مريضه والناس اللي حواليها شايلينها. ايوه يا دكتور، الحمد لله. دلوقتي فرق انا يعني انا بشتغل وبروح شغلي وباجي وبروح اعمل اكلي وفي شقتي عادي، والحمد لله. نحمد ربنا، واقفه على رجلي الحمد لله. الاول ما كانش فيه كده خالص يا دكتور.
ما هو في حاجتين ما يفرقكيش يا ام محمد لحد ما تموتي، انك تشكري ربنا على النعمه دي وتحاولي توصليها لغيرك، وانك تدعي. ايوه يا دكتور، انا بقول للناس كلها، وانا والله انا بتكلم بكل اللي جوايا اللي حصل بالظبط. ربنا يشاهد على كل كلمه بقولها يا دكتور، ربنا شاهد. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، يعني برضه الفضل لربنا وحضراتكم ان حضرتك عملت حاجه زي كده للناس دي، لان الناس تعبانه، والناس اللي بتعرف عندها فيروس سي بيجي لها فزع يا دكتور، بيجي لها فزع. انا جاني اكتئاب لما عرفت، بس الحمد لله يعني الحمد لله رب العالمين. نحمد ربنا، ما خدت العقار اتغيرت خالص، نحمد ربنا. ربنا يا رب كده يعني يكمل فضله عليكي يعني يعافيكي انت واولادك وزوجك والمسلمين. وانا تحت امرك، وانا يا دكتور انا ممكن اجي الاستديو واقول بالظبط اللي حصل لي. ما انت عارفه الشرط اللي يجي معايا هنا لازم تلبس النقاب قبل ما تيجي. ايوه يا دكتور، ايوه اقول بالظبط. البسي النقاب وتشرفيني واستقبلك واستضيفك هنا. ربنا يخليك يا دكتور، ربنا يخليك ويقدرك على الخير ويجعله يا رب في ميزان حسناتك حضرتك والدكتور صبحي. امين يا رب العالمين. يعني بصراحه راجل عظيم عظيم عظيم، ربنا يكرمه ربنا يكرمه. ما ده من فضل الله علينا ان هو بيبعت لنا دكاتره يعني كويسين. الحمد لله. ومرضى حتى من العياده يا دكتور بضحك وشي مبتسم، والناس قاعده بره كده وشي مبتسم. الحمم لله، نحمد ربنا. الحمد لله رب العالمين. والله انت اسلمت صدري، وربنا يا رب كده يعني سخرنا واياك يا رب كده في رفع الالم عن الناس. الله يخليك يا دكتور، الله يخليك، ربنا يا رب يجعله في ميزان حسناتك يا رب. امين يا رب العالمين. ربنا يبارك فيك، جزاك الله خير. الله يخليك يا دكتور. اتفضل. الله يخليك. السلام عليكم. مع الف سلامه. معانا اتصال. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. يا مرحبا، ازيك يا استاذ صبري؟ ازيك يا دكتور ابراهيم؟ الله يبارك فيك، الف سلامه ليك. الله يسلمك. انا اولا هبدا كلامي بان من لم يشكر الناس لا يشكر الله. الله يبارك فيك. انا بقول لحضرتك جزاك الله كل خير انت والدكتور صبحي خطاب وكل من قام على هذا العقار. امين. لان بفضل الله عز وجل الحمد لله انا كان عندي تلوث في الكبد ودوالي في المريء، وطبعا مع خمول وارهاق باستمرار واستسقاء في البطن. الله كان عندي ميه جامده في البطن. يعني وصلت المرحله دي يا حاج صبري؟ طبعا وصلت لدوالي في المريء، كنت برجع دم حضرتك على طول. لا اله الا الله. وكانوا بيلحقوني بالمنظار طبعا وكده، لدرجه ان يعني كنت في يوم من الايام والدتي خلاص يعني خرجوا من الاوضه وقالوا ان خلاص الحمد لله قدر الله ما شاء فعل، خلاص حاله وفاه ده. انت عندك كام سنه يا حاج صبري؟ تمام. عندك كام سنه؟ انا عندي 38 سنه. 38 بس؟ 38 سنه بس؟ يعني والدك ووالدتك عايشين؟ لا والدي متوفى قبل ما تجيلي الحاله، لكن والدتي موجوده. هي اللي عيانه مش انت؟ لا انا المريض. ما انا عارف، بس هي اللي شايله الهم اكتر مني. ده مش هي لوحدها، ده اهلي وزوجتي واولادي والبيت كله طبعا تعبان بتاع ده. يعني الموضوع بدأ معاك بقاله قد ايه يا حاج صبري؟ الموضوع بدأ بقاله حوالي معايا 13 سنه حضرتك. 13. لكن ما اهتمتش في الاول لغايه ما كنت رايح في شغل عادي في يوم من الايام، ورحت وانا واقف على المكنه رجعت دم على طول، فراحوني فعرفت ان عندي دوالي في المريء وكده. وطبعا من السنه دي وانا متابع مع دكاتره كتير وبروح لدكاتره كتير، وللاسف علاج شمال ويمين ومفيش اي نتيجه. لغايه ما بفضل الله عز وجل متابع قناه الصحه والجمال انا، فشفت حضرتك، فضلت متابع حضرتك يجي زياده عن شهر او شهرين، اسمع الحالات اللي فيه وكده، وقررت لغايه ما قررت ان انا ان شاء الله اخد الجرعه بتاعت العقار الالماني ده. قعدت شهر عشان تتاكد يعني، عشان تشوف الموضوع عشان اتاكد او اسمع الحالات اللي بتتصل بحضرتك وكده. فقررت ان شاء الله. على فكره انا كنت جبت علاج برضه عن طريق التلفزيون، جالي من ساعات وما اعرفش ايه، كان غالي جدا برضه، وخدت جرعتين منه ولكن ما كانش فيه نتيجه. ربنا ما اردش بالشفاء. لكن بفضل الله من يوم الشهر بالظبط خدت نمره المندوب واتصلت بيه ووجهني للدكتور صبحي خطاب، جزاه الله كل خير. رحت له من يوم الشهر ووريته التحاليل، كان عندي طبعا الانزيمات بتاعت الكبد عاليه جدا، كانت وصلت 74، والصفرة والالبومين كان واطي، وطبعا كان في خمول وهبوط باستمرار على طول، لدرجه ان انا حضرتك عرضونا على لجنه في الدواء طلعوني معاش من الشغل. هو قرار اللي هو بتاع الامراض المزمنه ده. طلعوني معاش لان ما كنتش بقدر اعمل اي حاجه، على طول نوم في السرير، ارهاق، خمول على طول. القرار ده ما بيطلعش غير الناس اللي هم خلاص يا حاج صابر الموضوع بالنسبه لهم انتهى. طبعا. بس بفضل الله من ساعه ما رحت للدكتور صبحي
واداني وطبعا كشف بصراحه استقباله، يعني ربنا يجازيه خير، كفايه الاستقبال بتاعه. كشف عليه بالسونار وكده، واداني العقار الالماني واعشاب، وقال لي على نظام اكل امشي بيه بفضل الله. في خلال الجرعه اول 15 يوم من الجرعه بفضل الله عز وجل يعني تحسن غير طبيعي خالص، لدرجه ان انا اولاد، انا عندي ابني في سنه ثالثه ابتدائي كان دايما يقول لي والدتي ان بابا بيضحك علينا. كنت اوعدهم مثلا ان احنا هنخرج، ويجي اليوم اللي انا هخرج فيه احس ان انا تعبان مش قادر، فكان يجي يقول لي انت بتضحك علينا، انت ما انتش تعبان، انت كنت امبارح بالليل كويس والنهارده تقول انا تعبان وكده. دلوقتي بقى بفضل الله هو اللي بيقول لي الواد، بيقول لي انت اتغيرت خالص يا بابا، هزار معاهم. وكان لما حد يكلمني في الاول كنت ازعل عليه واتنرفز عليه وكده، لكن بفضل الله من ساعه ما خدت العقار ده يعني تغير شامل بجد، صحيا وجسمانيا، حاجه بسم الله ما شاء الله. يا حاج صبري اسمعني بس لحظه واحده وبعدين يبقى رد عليا. احنا عندنا في حسابات الطب في العالم كله، في مصر وفي امريكا وفي اوروبا، لو حصل المرحله دي وصلت لها وفي تليف وفي كسل وصل لمرحله الاستسقاء والدوالي والترجيع دم ورم الرجلين والصفرة، ده ملوش حل غير زرع الكبد لو العمليه نجحت. مع ان طبعا نسبه النجاح بسيطه جدا، ممكن يحصل رفض من الجسم لهذا العضو ويحصل بعدها مشكله ممكن تؤدي للوفاه. انما بتكلم ان احنا ما عندناش ادويه، ما عندناش بدايل تقدر تحسن غير الحاجات اللي ممكن المدير اللي تقلل شويه الميه اللي في البطن، شويه الحاجات اللي ممكن تحسن الحاله العامه، الفيتامينات والمقويات. انما الحاله لا يمكن تتغير، لا يمكن تتراجع، لازم تتطور ولازم تتقدم ولازم توصل بيها لحد غيبوبه الكبديه، لحد ما يقضي الله امرا كان مفعولا. انا فعلا كنت حضرتك كنت باجي عليا اوقات كنت احس ان انا قاعد تايه يعني كنت يعني انت وصلت لمرحله الغيبوبه ما قبل الكبديه. يعني هي دي كانت هو فعلا لما كنت اروح للدكتور اللي انا متابع معاه الدكتور العادي كان يقول لي ده يعني ممكن تجي لك غيبوبه في اي وقت. بفضل الله عز وجل يعني ربنا جعلك سبب وجعل الدكتور صبحي بصراحه سبب ان الحمد لله انا عايش تقريبا حياتي، يعني اقدر اقول لك ان انا رجعت يمكن 70% او اكثر، حاله طبيعيه جدا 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 بفضل الله. لا بصدق يا حاج صبري بالله عليك. والله بصدق بامانه بالله انا كنت ما فيش راحه في بطني نهائي الا اذا كنت عطوم ال 24 ساعه ابقى عطان ومش حاسس بتعب، لكن ما فيش اي مقاومه للجسم، ما فيش. لكن دلوقتي بفضل الله من ساعه ما خدت العقار والاعشاب اللي الدكتور صبحي ربنا يجزيك عني خير اداها لي بفضل الله عز وجل، اقعد مع يعني زوجتي بتقول لي انت يعني خفت شويه عشان ما خايفه على الفيا، بتقول لي خفت شويه، فبقول لها الحمد لله بفضل الله انا حاسس براحه جامده في بطني حتى. طب الصفرة اللي في عينيك وفي وشك وجلدك عملت ايه؟ بفضل الله نزلت، كانت عندي 2.5 نزلت دلوقتي بفضل الله، حتى جلد وشي كان اسمر بلون داخل كده يعني مش طبيعي بفضل الله. من الجرعه الاولانيه من وشي بدا يتحسن، الحاله الصحيه يعني اتحسنت جامد جدا. دي بيسموها الدكاتره عندنا، هم سامعين يمكن حد من الدكاتره، اسمها ايرثي لوك، يعني لون الارض مطفي. انت معايا؟ تمام. طب ورم الرجلين والميه اللي في البطن ايه اللي الحمد لله بفضل الله. انا كنت عند الدكتور صبحي امبارح باخد الجرعه الثانيه، قال لي بفضل الله ما فيش استسقاء نهائي بفضل الله عز وجل. ما شاء الله. ورحت للدكتور اللي انا كنت متابع عنده في بلدي، هو استغرب بيقول لي انت بسم الله ما شاء الله يعني انت ماشي على النظام وما اعرفش ايه. قلت له بفضل الله ثم بفضل العقار ده. فبص فيه قال لي ايه ده؟ قلت له ده عقار حضرتك دكتور اسمه الدكتور ابراهيم سليمان بيقري عنه، ورحت للدكتور متخصص في الكبد وكده واداوني بفضل الله. قال لي يعني ما بقاش مصدق لدرجه ان الدكتور مريض بالكبد. سبحان الله. يعني الدكتور اللي انا بتعالج عنده برضه مريض بالكبد وحاسس صحي استعباني، فسبحان الله. طيب ما احنا عايزين نعالجه ان شاء الله من غير موافقه والله. هو طبعا انت عارف الدكاتره لازم نتاكد وكده، فانا بقول عن نفسي انا يعني سبحان الملك يعني ما فيش ما فيش اي اعراض جانبيه للعقار ده نهائي. خدوا عينه مني من الكبد برضه قبل كده يا حاج صبري انت عايز تفهمني ان الوضع دلوقتي رجع يعني تقريبا شبه طبيعي، والميه والورم والصفرة والدم والكلام ده يعني، والشكل العام والخاص والنظر الناس اللي حواليك
بدات ترجع للوضع الطبيعي؟ يعني انا مش فاهم ان ده ممكن يحصل. اه طبعا، ده انا بفضل الله لدرجه ان زمايلي في الشغل بيقولوا انت يعني انت عملت ايه؟ في ايه؟ يعني الاول كنت اروح شغلي يعني يروحوا يعني يلحقوني باي حاجه، يقعدوني على الكرسي انام اقعد ساعتين وارجع. دلوقتي بفضل الله بقوم بشغلي كامل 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 بعد ما طلعوني على المعاش من كام سنه. يعني طلع على المعاش من قيمه سنتين. لسه بقى بدات انزل الشغل من اول من حوالي اسبوعين. يعني بعد ما خدت قرار الموت اللي هو لما امراض المزمنه اللي ملوش علاج. انا كنت قعدت ونزلت زوجتي من الشغل فعلا وخلاص مش قادر غصب عني. رجعت تاني دلوقتي ترجع للشغل؟ رجعت بفضل الله رجعت اشتغل تاني وعايش حياتي بفضل الله طبيعيه جدا جدا جدا. انا لو مكانك. ربنا يجازيكم عنا كل خير يا رب. معانا اتصال. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حاج عبد الجليل، يا مرحبا. أهلا يا دكتور، ازيك يا دكتور وإيه؟ الله يبارك فيك. بارك الله فيك، بارك الله فيك. امين يا رب العالمين. الف سلامة، خير. الله يسلمك يا دكتور، الحمد لله، فضل من الله كبير، نحمد الله، الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. ايه اللي كان عندك يا حاج عبد الجليل؟ والله يا دكتور انا جاتني الحالة دي كان عندي ولد في ثانوية عامة ازهرية، كان متفوق جدا نبغى يعني، فضل من الله. نعم. فامتحن الدور الاول وبعدين جه في مادة فقالوا له انت ما تدخلهاش، يعني جات له ظروف مرضية كده فما حضرش المادة دي. نعم. فطبعا متفوق وجايب حوالي 98% حضرتك، وقالوا مش هتدخل الماده دي. فانا جات لي زي شويه زعل، قعدت بقى اشرب شاي وقهوه طول الليل وبتاع، وصبحت الصبح خدوني ودوني للدكتور، تعبت فعلا. وبعدين؟ فرحت للدكتور فبيقول لي فيك، قلت له والله الامر تعبان ومرهق وما بنامش يا دكتور والكلام من ده كله. فقال لي يعني قلت له والله حاسس بحاجه، قلت له لا مفيش حاجه. فحكت له ظروف يعني بتاع الولد اللي هو ده. بعدين؟ فقعدت قال لي حلل سكر. كان بقى كنت خاسس ووشي فيه شحوم وتعب وعلى الاخر يعني بنرضي الله. فحللت سكر، فقلت للدكتور حلل لي بالمره فيروس بيوسي. نعم. فحللت الفيروس، قال لي عندك سي. عندك فيروس سي؟ قال لي عندك فيروس سي. نعم. فطبعا يعني بقى جت بقى حاله اكتئاب ونفسيه تعبانه وتعبت وما بقتش قادر اقوم اطلع بره وانام كتير او من النوم، انا يعني في حاله نفسيه صعبه جدا. المهم ربنا اكرمني ورحت للدكتور، قعدت بقى خدنا على الدكتور هنا وداني حولنا على التامين الصحي. رحت التامين الصحي قعدت اكشف حضرتك يجي 3 شهور وانا اعمل تحاليل فيروس واعمل تحاليل، خدوا مني عينه كانت تعبوني فيها جدا ولغايه يعني تعبت بصراحه. لا هم قالوا تخش بقى بروتوكول الحقن والكلام ده. لغايه ما اداني الجواب اللي هو بتاع الجواب اللي هو ان انا اروح اخد الحقن يعني. لا حول ولا قوه الا بالله. ففي الحقيقه احد الاصدقاء جه يشوفني، يعني طبعا انا قاعد في مدينه، فقرايبي جايين يشوفوني بقى، جايين بالعربيات وجايبين كل ليله بقى قاعدين قدام الباب، والله بقى خالتي تقول لي يا ابني انت عيالك صغيرين يا ابني كده، مش يعني بيواسوني يا اخي. ايه ده كان بيودعوك يعني؟ يعني انت خلاص بقى هتموت وعيالك صغيرين واللي يربي العيال مين والكلام من ده كله بقى، المجاملات ده كله. فطبعا قلت لها والله يا خالتي الاجل بيد الله سبحانه وتعالى، وان كان ليها هموت من غير اي حاجه، ده الامر بيد الله سبحانه وتعالى ملوش دعوه بالمرض. صحيح. فالمهم ربنا اكرمني باحد الزملاء جه يزورني. فبيقول لي انت عملت ايه؟ بقول له ده انا معاك جواب وراح اخد الحقن دي في المعهد في مصر. فقال لي اوعى تاخد الحقن. قلت له طب ما فيش حل غير الحقن، ما فيش بديل غير الحقن. قال لي لا انا معايا اسمه دكتور هودي، خده وروح وان شاء الله ربنا يكرمك. فطبعا كل ما اسال على الحقن يا دكتور الاقي اللي يقول لي بيقعد 3 ايام نايم في البيت وما بيروحش الشغل. طب انا هاخد اجازه من الشغل وانا موظف باخد 700 جنيه تاج العيال يعني جاتني حاله برضه نفسيا تعبت اكتر. يعني الام ربنا كرم خط يعني ربنا يديله الصحه يا رب ويزيده في حسناته ويكرمه، وان شاء الله اللي بيعمل خير ربنا يا دكتور مش هسيبه لا بصراحه. طبعا. المهم طبعا رحت للدكتور صبحي فلقيت الانزيمات بتاعتي مرتفعه جدا، الصفرة، الهيموجلوبين،
يعني كانت حاله سيئه جدا بصراحه بما يرضي الله، فانا يئست بصراحه. طب هاخد اجازه يعني كانت نفسيا تعبان. يعني انت خدت حقن فعلا يا حاج عبد الجليل؟ لا ما خدتش، ما انا ما رضيتش اروح بقى، ما انا قلت هو اصلا قبل ينفع تاخد حقن؟ ازاي عندك السكر وعندك الحاله العامه بتاعتك كده ما تستحملش اصلا حقنه واحده؟ ما انا بس مش لاقي طريق. طب همشي فين؟ ما انا مش عارف اي حاجه امشي بيها. طيب هروح فين؟ ما انا مش عارف اي حاجه يا دكتور. بعدين فبما يرضي الله رحت للدكتور صبحي، الله يديله الصحه يا رب، وربنا يكثر من امثاله وامثالك يا دكتور ابراهيم. انتوا كنتوا يعني فضل من الله عليكم وعلينا احنا. الحمد لله. اخذت اداني الجرعه الاوليه العلاج الالماني ده ممتاز جدا جدا جدا. وانا بقول للجماعه اللي هم بيهاجموكوا دول ربنا يسامحكم. كفايه بقى، كفايه تعبتونا ويعني هتخلونا احنا الشعب خلاص. الفيروس انتشر بطريقه فظيعه يا دكتور عندنا هنا في البلد بصراحه. يعني ربنا هينصرنا يا حاج عبد الجليل ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله ربنا هينصركم. انتوا اللي بتاخدوا حاجه ده انتوا بتعملوا لله. يعني انتوا اللي بتاخدوا حاجه، ولا انتوا بتتصلوا بتتفقوا معانا ولا بتقولوا لنا قولوا حاجه ولا لا يا دكتور. لا ربنا يديكم الصحه يا رب. بعد العلاج ده ايه اللي حصل لك؟ رجعت السكر عامل ايه؟ لا الحمد لله السكر بعد بقى فضل والله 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 اقسم بالله ويشهد على قسم التحليل معاهم بقى 76 ل 140. يعني من 76 النسبة ل 140. اقسم بالله العظيم ويشهد ربنا على قسمه. وقبل كده؟ قبل كده كان حوالي 130 او 100. يعني كان عالي برضه، كان 173. 173 فيه. والانزيمات اللي هو الانزيم كان 56. طيب لما رحت عملت التحليل من اسبوع كده نزل ل 36 ل 42 اخر يعني. طيب الحاله العامه بتاعتك عملت ايه؟ لا يا دكتور ده انا زدت حوالي 8 كيلو بفضل من الله. ودلوقتي حتى زمايلي واصحابي لما بيشوفوني بيقولوا ايه ده ايه اللي انت فيه ده؟ قلت لهم ده فضل ربنا علينا وفضل الدكتور صبحي. يعني الهمدان والهفتان والهبوط والوقعان في الارض الكلام ده عمل ايه؟ لا ما فيش خالص من ده كله يا دكتور. لا ده الحمد لله دلوقتي بقيت اقوم الساعه 6 الصبح بدري واروح شغلي وبقيت اقعد وبقيت نشط وبنام 8 ساعات يعني اعرف ان مريض الكبد ده ما ينامش 8 ساعات متواصلين. نعم. انا دلوقتي بفضل من الله بنام 8 ساعات متواصلين ونشط واتكلم مع دي وبقيت فرحان والله. اقسم بالله النهارده واحد بيقول لي هاخد الحقن، قلت له اوعى تاخد الحقن لازم تسيب اثار. طب الناس اللي بيودعوك عملوا ايه دلوقتي؟ نعم؟ الناس اللي بتيجي تودعك عشان خاطر عارفين انك خلاص هتموت عملوا ايه دلوقتي؟ لا ده دلوقتي بيقولوا مش هنحيي العظام وهي رميم. لا لازم تعرف اللي حواليك يا حاج عبد الجليل لان دي امانه ورساله وشهاده. والله يا دكتور اقسم بالله العظيم النهارده لسه مدي عنوان للدكتور صبحي قلت له روح خد العلاج الالماني. انا عايز اكتر من كده. عايز الدكاتره اللي انت كنت بتتابع معاهم عايزك تقول لهم لازم يشوفوا الموضوع ده. عارف حضرتك انا رحت التامين الصحي كان بيدونا كان اهمال بصراحه في التامين. كان يدونا في التحليل يقول لك تعالى بعد 15 يوم خده. طب وده كلام لما زهقنا من التامين الصحي خالص بقى. وبعدين يا ريت فيه معامله كويسه فيه. طب بص انت الحمد لله ربنا انقذك من الحقن ومن الادويه ورجعت تاني طبيعي. وانا بقول يعني ده فضل من ربنا عليك نعم. بس انا اقول لك على اخر حاجه قبل ما اقفل معاك. صاحبك اللي قال لك ابعد عن الحقن ده كانك كنت واقع في بحر ملوش اخر ومد ايده انقذك من الغرق. انا بقول لك حضرتك يا دكتور ما هو خد الالماني كان عنده. يعني هو كان له تجربه. كان عنده الفيروس وخد العلاج الالماني وربنا اكرمه وراح حلل وعمل طلع البي سي ار نيجاتيف وحلل الفيروس نيجاتيف وفضل. ما هو اللي اداني وقال لي امشي ما كنتش مصدق. لما جاب لي التحليل وقال لي عوده كمان ما كنتش مصدق لان ما كنتش لاقي بديل الا الحقن. طب الحقن هضطر ناخد اجازه سنه فيه. وفي حاجه يا دكتور اشهد الله اقسم بالله العظيم امبارح انا كنت عند الدكتور صبحي واحد قال لي خدت ال 48 حقنه وبعد 3 شهور يعني خد ال 48 طلع مفيش عنده. بعد 3 شهور راح حلل تاني لقي الفيروس موجود تاني. ده كتير يا حاج عبد الجواد. ان شاء الله بعد كده انت بس اهم حاجه ربنا يرزقنا الاخلاص واياك ونوصل الرساله دي للناس ومش عايزين حاجه. السلام عليكم. جزاك الله خير يا حاج عبد الجليل. السلام عليكم. معانا اتصال تاني. ايوه السلام عليكم. ازيك يا حاج عبد الجواد؟ الف سلامه ليك. ربنا يخليك. ازيك هو المداخل اللي قبلك اسمه عبد الجليل وانت عبد الجواد. هو ايه الموضوع؟ انا بقى اسمي عبد الجليل. الله ما شاء الله. يعني الموضوع فيه يعني كده قدر. اتفضل. الحمد لله.
انت كان مالك؟ والله يا دكتور انا كان بيجي لي صداع جامد وهبوط وتكسير في جسمي ورعشه في ايدي وبعدين ما كنتش عارف ان في عندي يعني فيروس. فكان عندي حصوه على الكلى، رحت اعملها في المستشفى عندنا في كوبري القبه جيش يعني. فقالوا ان عندك فيروس. وبعدين؟ رحت عملت PCR، لقيت عندي 11 مليون. 11 مليون. فقلت لهم يعني، قالوا انت ممنوع عليك الحقن عشان انت عندك 60 سنه. انا بقى سبت موضوع الحصوه خالص وقلت لا، لازم اشوف للبلوه دي حاجه. وانا بقى رحت لدكاتره اعصاب وعمالين يدوني عشان الصداع والحاجات ديت بطنه كان ايه عندك غير الصداع؟ كان في خمول كده وارهاق وفقدان في الشهيه؟ ده خمول في جسمي وتكسير كده في جسمي ورعشه في ايدي وحاجات غريبه كده. نعم. كنت اقوم الصبح مش قادر اقوم، انا اقوم من جسمي مفيش عشان اقدر اتحرك اخد دش وامشي بقى حالتي حاله يعني. نعم. فلما اكتشفت ان قلت اتعالج، قالوا لي لا انت مالكش حقن. فقعدت اسال بقى وبتاع، ناس يقولوا لي مش عارف عشان مش عشان. المهم لقيت شفت حضرتك في قناه الناس كان من فتره. نعم. فرحت واخد التليفون، اتصلت، راحوا مدين لي عنوان العياده اللي هي في العاشر. انا قناه الناس ما كلمش عن الموضوع، انا كنت بتكلم قبل كده على قناه الحكمه. ايوه على الحكمه بالظبط، ايوه على الحكمه. بس عشان خاطر بالظبط. بس ف رحت لحضرتك وشفت التحاليل والبتاع وخدت الدواء اللي هو العقار ده. بس انا يومها قلت لحضرتك ايه رايك في جسمي، يعني مستحق ان انا اعمل موضوع الاكل واقعد. قلت لي لا جسمك كويس مش لازم. وانا بقى فهمت خطا، فعكيت في الاكل، كنت باكل اي حاجه سنين مش سنين. المهم خدت جرعتين 2، انا لقيت جسمي اتحسن بقى. فقلت ايه فيها ايه، رحت واحد كمان علبه. بعدين بعد الكلام ده بقى رحت عملت تحليل ثاني، فلقيت ال 11 مليون لقيتهم بالظبط 1,050,000. مين اللي قال لك اعمل PCR بقى تاني؟ اللي قال لي ايه؟ احنا بنقول ما حدش يعمل PCR، لان مره يطلع مره ينزل ومتوه الناس، بيدخلهم في الفتيات. اللي حصل بقى يعني انا قلت اطمن يعني. نعم. فلقيت ال 11 مليون بقوا 1,050,000 بس. نعم. انا بقى ما كنتش عملت الBCR بعد ما خلصت العلاج، ده انا عملته بعدها بشهر او شهرين، يعني قطعت العلاج. والحاله العامه؟ لا الحمد لله 100 بس بدات انا بقى في العلاج تاني مع الدكتور صبحي، حضرتك كنت قلت له روح له. خدت شهر واحد والثاني لسه يا دوبك عامل اعاده. اللهم صل على النبي، الحمد لله يعني. عليه الصلاه والسلام. يعني الرعشه والهمدان والهفتان والهبوط. لا الحمد لله. ده كان كمان على فكره حضرتك صفائح الدم عندي كانت وصلت ل 109. وبعدين؟ لما خدت الدواء وصلت ل 155 تاني. ما شاء الله لا قوه الا بالله. الحمد لله رب العالمين. يعني ما عادش في حاجات من المخلفات القديمه والاثار اللي كنت انت يعني عمال. لا ده انا عندي سكر. لقيت نفسي بموت. الدواء بتاع السكر بعد ما خدت العقار لقيت نفسي بقى خالص، اتاريه نزل السكر هو لوحده. فبدات انزل الجرعه لحد ما وصلت للربع. الله اكبر. يعني الحمد لله. لو نظمت الاكل ان شاء الله ما تحتاجش. دلوقتي يعني الحمد لله بقيت طبيعي، يعني دلوقتي بتمارس حياتك بشكل. الحمد لله الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، ربنا يكرمك يا دكتور. يعني التحول قبل العلاج من بعد العلاج، يعني كده انت كده معنى كده ان 180 درجه يا حاج عبد الجواد. سبحان الله العظيم. يعني مش عايز اقول لحضرتك ان انا براود، يعني عقلي بيراودني ان انا اجري رياضه. ما بقول لك يعني تحول 180 درجه من حاجه للضد. الحمد لله رب العالمين. انت عندك كام سنه؟ انا عندي 62 سنه. معقول؟ والله. وعايز تجري؟ والله. لا ده كمان على فكره
اقل يوم بمشي 5 كيلو. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله، مش عايزين نحسدك. انت راجع عديت ال 60 ولسه عايز تقوم تلعب كوره وتجري. لا احنا اللي محتاجين بقى حد بقى يساعدنا في اللي احنا فيه. جزاك الله خير، ربنا يتم شفاك على خير. طبعا بدون تعليق، اظن المكالمه مش محتاجه اعقب عليها. نسال الله ان يعافينا واياكم في الدنيا والاخره، وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم ورحمه الله.